ايام النزوح صار قصف كثير على اريحه، ورجعنا هلا لقينا الحاره كلها مدمره، وحبينا نحيي ذكرى يوم في رمضان اللي قضينا في رمضان. كل سنه نقضي رمضان هون، حبينا نقضي يوم برمضان هون. وهلا انا واهلي هون فوق الدمار عم نعيش ذكرى صعبه ومؤلمه كثير، والله لا يدوق على حدا. نزحنا وتعذبنا، نزلينا، العالم برا كلها مسرح عملية خير، بلدنا غير، هواها غير، هون حارتنا، هون حارة أهلي، هون أولادي، هون مشينا، هون رحنا. نحن ما بنقدر نعيش بلا بلدنا، ما بنقدر نبرك برا بيوتنا، ما بنقدر. أنا ما قدرت أتحمل النزوح.